هذه هي l'entrée. L'ascenseur يا لالا. سلام، تسد عليا ود الذين. هذه هي l'entrée ديال الدار. هادشي كله صوبتي انت، ياك؟ اكيد. عرفتك انت مولاتو. الصلاة على النبي. نسد الباب عاد نعاود نحلو. ندق عليك عاد. سلام سلام، نصور دخلت الباب. كاين هاد البلاكار هذا في الدخلة ديال الباب. في اخبارك دخلت بلا مقدمات. دابا بغيت نصور لكم واحد شقه في سكن اقتصادي غزاله، ياك فاتحه؟ سكن اقتصادي هذا، سكن اقتصادي في بوسكوره، 25 مليون. صورت معكم الدخلة ديال الباب منين دخلنا. كاين واحد البلاكار هنايا في الباب، في الدخلة ديال الباب كاين. المهم مع دخله الباب هذا هو الباب، هذه هي الدخلة. كاين الصالون على يدك اليمين. ما شاء الله دارك غزاله كتحمق ما شاء الله، والله ما تقولي سكن اقتصادي. كاينه هاد la table هادي اللي جات هنايا، وكاين حداها miroir بهاد الشكل هذا غزاله. وعاد كاين هنايا جلسه ديال جلسه رومية. كاين هنا séjour. عرفتي شنو عجبني بزاف؟ الالوان خفاف ومتناسقين. تبارك الله غزال الذوق ديالك ما شاء الله. كيتبدلوا الالوان. اها، وهنايا حتى الصالون كاينه الكوزينة. مازال مصوبنا بلاكارات. اختي تبارك الله، بشوية بشوية هما كيبيعوها لك وكتغيري فيها شنو ما بغيتي، ياك؟ ضروري. هذه هي la cuisine. غادي نشدها بعدا بعيد باش تبان كاملة. حتى الكوزينة حتى هي تبارك الله كتحمق. هنايا في ال coin دايرة ماكينة الصابون. Micro-ondes. مقراشي هذا. سلعتي هذه مقراشي هذا، هذا تا هو ديالي. كنبرقك. حتى هما ديالك اختي. ياك؟ هادو تا هما ديالي. حتى هما ديالك. هادو تا هما ديالي. شو؟ هادو ما دياليش، هادو باقي ما دوزتهمش عندي. هادشي غزال تبارك الله. فاتحة متيوله، والله الا متيوله طلع النبي. الله يبارك فيك. هادو من عندك. فين هما؟ ها نتوما. لا تبارك الله، كنتي كتجي كتقضي وما على باليش راه تحولات. Mais تصدمت دابا، قلت لي نمشي نديك نوريك داري جديدة. الثلاجة هنايا، دي هنا واحد الشريجم. C'est bon. Donc تي باقي خصك غير هنايا واحد البلاكارات ديال الالومنيوم. Mais تبارك الله كلشي متول. Donc هنا نخرجوا من الكوزينة. ضروري تقول لي هاد salle à manger عرفتي دراتني في راسي. وريني كيفاش دايرة كتطوى. بحال هكا. حيت بان لي الكراسة هنا كيفاش كيجيو وسط منها. بلاتي بلاتي اختي نصور. كيجيو هكا كتجمعيو هنا وسط من salle à manger، ياك؟ ملي كتبغي تستعمليها عاد وهي كيفاش كانت مطويه. وري كيفاش زعما هادشي ديال استغلال المساحات ولا فيه ولا بحر، يعني تقدري كوزينه صغيرة تقدري ديري فيها العجب. كتصوب بحال هكا كتولي غير شي طبيله صغيرة هكايا، ماشي المساحة ديالها تقريبا جوج شبوره صافي. ملي كتبغي تمونطيها فاش كتبغيو تاكلوا عليها وريني كيفاش كتمونطا. غزاله غزاله صافي. كتجبدي الكراسة، كتجبدي كراسة من هنا. والله. مازال هي دايرة هي rond. كتحطي هنا كرسي وهنا كرسي وهنا كرسي، هي ثلاثة الكراسة. والله الا اربعة. ايوا تبارك الله. حتى بان لي الكراسة هي فاش سولتها قالت لي راه salle à manger هادي. حاطين هادشي ديال الفطور صافي. وكتستغلي المساحة ديالك، كديري الكراسة ديالك هنايا وكطوي la table وكتجمعيها صافي. تبقى الكوزينة عندك l'espace في الدير. تبارك الله عليك. بركاكه انايا حبيباتي لقيت مقلتي العجيبة. مقلاءتي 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 العجيبة، مقلاتي العجيبة لقيتها. كي صدقات لك اختي؟ مزيانه خديتيها عندي هذه قبل رمضان في شعبان هذه. حلي حلي. هاي ما ملصقه. مقلاتي العجيبة. الله رجعتك كنت طيبة فيها البارح. لا راه باينة، هي راه باينة باقا بالماء ديالها باقا مطيبه فيها. ياك اختي غزاله ياك؟ لا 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 عمرها سلعه. ها انتم شوفوا المقله اللي كتكون، المقله اللي كتكون originale ياك؟ شنو قلتي عاوتاني؟ نسمعوك، شنو قلتي؟ كنت كتقلبي على ماعنك، عطا الله ماعنك هنا. كاين العومه. لا، بغيت نصور la qualité ديال المقله اللي كنبيع. كيقول لك راه كاينه في بلاصة الفلانية رخيصه. حبيبتي، ما تلقايش المقله originale. شوفي. رخيصة كتلصق. شراتها واحد السيدة كنعرفها ب 3000 ريال. وحده جات عندنا داوها لها ب 420 درهم وقالت لك طيبتها مرة واحدة ولحتها. اختي، المقلات الاصلية باقا ب 300 درهم، لحد الان باقا ب 300 درهم. وجبنا وحدين على حساب الناس اللي كيقول لك بغاو رخا. عندنا دابا مقلات بحال هذه ولكن ماشي نفس السميه، 200 درهم، راه عندنا في المحل على قبل الناس اللي كيبغيو الرخا. اما حنا normalement كنا كنجيبوا الاصليه، ولكن ملي كيبقى واحد يقول لك كاينه 200 درهم، كاينه 200 درهم، اختي جبناها ب 200 درهم. ولكن انا كنشجع المقلات الاصليه. نبيع عليك كلشي متول ما شاء الله. كاين حتى حاجة هنايا باقي. تنقاد الكوزينة عاوتاني. ان شاء الله. شنو بقى لك؟ بقى لك غير بلاكارات لتحت. mais تبارك الله كلشي متول، واخا ما كاينش بلاكارات. donc خصهم تما يكونوا في ال noir. خليتينا ياك. اختي بلا ما عندك فين نجيب نشريهم من عندك، فين ما نجيب. فتيحه غتزيد بلاكارات الفوق. غنزيد بلاكارات حيت لا، حيت كتشري الماعن. قالت لي خليتينا ما نزيدوش بلاكارات ضروري. جيتي تقول لك كاين promotion، يعني خصك تشري. عجبني هاد المنيضر هذا ديال ال fourchette والموس، وجا وسط منهم قريعات فنين ديال العطريه، دايرة فيهم العشوب هنايا. ان شاء الله غتجيبي بحالهم. كاينين، غير خصني غير نشوف الحاجة باش نتشجع هكا. صافي، نخرجوا من الكوزينه. هنا كاين في هذا ال coin هذا كاين واحد هنايا مرايه. خصني نمشي من هنا باش يبان لكم مزيان. انا دايرة السده هنا. بصح دايرة السده؟ ملي كطلعي لها؟ من البيت. بصح انت اللي درتيها ولا كانت؟ لا لا، انا اللي درتها. خطيرة فتيحه. الحمام كان واصل حتى لهنا. ونقصتي منه؟ نقصت منه، جبتو حتى لهنا. كيعطوك ال OK باش ديري اللي بغيتي في الدار، ياك؟ مازال الغبرة باقي ما كملتوش. donc هنا نمشي نشوفوا الحمام. انا اللي خلاني صورت لكم هو ما تيخش ان تبارك الله 25 مليون تقدري تاخدي دار الفوق باقي تا هو. بهذا الشكل هذا، ما شاء الله، غزاله وفي بوسكوره. انا حيت كنعشق السكنة في بوسكوره. هانتوما يا حمام. هاد البلاكار حتى هو كيجي زوين، كينفع. كاين ثاني هنا الفوق. داير ال chauffe وخدام، داك كيدوز لك من تما automatiquement كيدوز لك. وباش كينفع هنايا الفوق كيبقى الا كان عندك شي ربل ولا شي حاجه، بانيوات سطوله، البانيوات الصبين بصح. وهنا حدا الحمام كاين البيت ديال، واخا صورنا البيت، ياك؟ مسموح؟ ماشي مشكل. مسموح. هذا مازال ما كملتوش حيت هذا مازال غيجي coulisse غيمشي لهنا. علاش كيفاش coulisse؟ غتحلينا ولا شنو غادي؟ لا، غيجي هذا الباب coulisse، غيبدا يمشي لهذا الحيط. غيبدا يتحل هكا. ما يبقاش الباب يتحل داخل. مزيان باش تربحي l'espace اكثر. هذا هو بيت نعاس. بسم الله، غزال تا هو تبارك الله، متول ما شاء الله، اللوينات متناسقين. بانوا لي المرايات، بغيتي ديري بلاكار بالمرايات يمكن، ياك؟ كنكمل من راسي. غيدار المرايات. هنايا ما شاء الله، الله يكمل عليك بخير. امين. زعما تبارك الله ولا هادشي كتلقاي des appartements غير اقتصاديين وكتلقاي la finition غزاله غزاله. وهذا عاوتاني عندك بيت الجلسة هذا، والله ما شفتو في خبارك، والله ما شفتو. يلاه نشوفو. هذا بيت الجلاس جا حدا la chambre ديال حدا بيت الناس. كاين هنايا بيت الفراش كما كيقولوا ولا بيت الجلاس، كل واحد شنو كيقول ليه. غزال ما شاء الله هادشي فتيحه، والله الله يكمل عليك. عمرني ما شديت هكا التليفون وصورت شي دار ديال شي واحد قد ما عجباتني وشحال متسوله وغزاله. زعما راه ما جات لا انسان خصو يكون هو خصو يكون متول، ما جات لا بالدار تكون غالية ولا ب 200 مليون ولا ب 600 مليون ولا شو دابا appartement ديال 25 مليون كيفاش مرضمه وكيفاش متوله، كل حاجة في بلاصتها ما شاء الله. قلت لكم هاد السده هي اللي دارتها الفوق، هنا كاينه السده، ياك فتيحه؟ هاد السده انت اللي درتيها ما كانتش؟ السده انا اللي درتها. ودابا فاش غتقدري تستغليها؟ فاش؟ هذيك مازال عندي السلوم اللي كيتجمع وكندير دايرة فيها بزاف د الحوايج، مثلا الزرابي طوال. هاد السده هي اللي دارت هاد الماشين نسميها ديال الخياطة، كلشي الفوق. طلعت انايا كاع داكشي اللي عندها زايد في الدار، ربحت هذيك المساحة اللي الفوق. دابا وقيلا كان عندك العلو وربحتي هذاك، برافو عليك. donc هذا هو بيت الجلسة كما كتشوفوا معايا، غزال. جات صاحبتي واحد كيخسرها في والو، ها كيدير appartement مرة مرة يجي، حتى انا ما بغاش يستقر فيها، مرة مرة يطلع البوسكور هنايا يجلس ال week-end ولا يديرها غير ملي يبغي يرتاح من الصداع. طلعي في حالاتك. دابا انت عندك الدار سيدي معروف ودرتي هادي، برافو عليك. ملي كتبغي تصنت العظامه كما كيقولوا كطلع هنايا حتى الدار دابا كتوحي بالهدوء. هنا السكنة في بوسكوره ال calme. انت شوفي هنا. الله كيف داير، كاين غير كاين الثقيل، كاين الهدوء. هانتوما نتمنى يكون واضح، حيت انا جيت عندها بالليل صراحه، حتى سديت المحل عاد باش جيت لعندها. ودائما كنقول غندوز عندك والله ما كنلقى الوقت، mais bravo عليك. تخيلتها غتكون كتقولي لي خديت appartement في سكن اقتصادي، ولكن ما تخيلتهاش تكون هكا، زعما صدماتني. قلت لها لا والو والو، هاد l'appartement خصها تصور باش نشجع هكا الناس. كاين اللي كيقول لك خصني بزاف وخصني باقي هنا ثاني خاص باقي خصني خاصها سميتو، ماشي مشكل. او تبارك الله هادشي كامل بشوية بشوية شوية بشويه، تبارك الله عليك الصراحه. حتى الشكل ديال هكا ديال الرخام في الحيط حمقني هذا. هذا لقيت غير كنت كنلقى ديال 80 درهم ماشي. لا غزال هذا، باينة شي qualité زوينه. qualité مخير. qualité فن. حتى سميتو، حتى دخلت الباب وعندك هاد البلاكار هنايا وسميتو حتى هي عجباتني. بعدا كينفعك هنا في الصبابط هكا. انا كندير في الصباطه تما. زعما ما شاء الله. الصالون، انا الصالون حمقني بصراحه، كلشي حمقني. غنطلع على الصالون نقول لك الصالون حمقني، غنطلع على الكوزينة نقول لك الكوزينة حمقاتني. سلعتي سلعتي ويلو، هادو ما بقاوش، هادو كانوا دازوا واحد الوقيته ما بقاوش دابا، واخا تبغيهم للدواء ما كاينينش. ال miroir حتى هي جاتك فنه بهذا الشكل هذا. مازال هذيك نطلعها كاملة، ما نخليهاش هكا، نزيد نطلع. بصح طلع هكا بهذا الشكل هذا، ويمكن لك زعما كتشرى البياسه. لا، كيتشراو 10. D'accord، مزيان. انا سحبني واش هي غير مراية وحده كتباع هكايا. طبله غزاله فنه فنه ما شاء الله، طبله غزاله، كلشي زوين، الزرابي غزالين خلاص. هاد الطبيلات فنين حتى هما ما شاء الله، كلشي ما شاء الله متول، كلشي غزال. صلى على النبي. الله يبارك فيك اللاتوليه. حبيبتي ملي كتكون مولات الدار متوله كلشي كيكون متول. الله يبارك فيك. انا اختي تا نكبر وليداتي ونكبر بنياتي عاد نحط هادشي راه نحطو هنا نلقاه في الكوزينه، نحط داكشي في الكوزينة نلقاه في الصالون اللي كتحطيه هنا تلقاها ليا. المهم هذه هي الجولة ديال اللي شاركت معكم ديال دار صاحبتي اللي ب 25 مليون في السكن الاقتصادي. مني دخلت ولقيتها، كما قلت لكم اول مرة غندخل لشي شقه في بوسكوره ب 25 مليون وندخل ولقاها هكا ما شاء الله متوله، قلت ضروري غنشاركها معكم. هانتوما كيفاش كتشوفوا ما شاء الله، يعني اتساع كاين، ال finition كاينه، la décoration غتبقى ديالكم نتوما. صافي حبيت نشارك معكم هاد l'appartement اللي كمل عليها فيها وتكون ان شاء الله كما بغاتها. كنرجع عاوتاني للحمام. الا عجبتكم l'appartement ولا عجبتكم هاد الجولة ما تنساوناش من les j'aime. وكان هذا ديال اي حاجة. بصح الاثمنه ديالاش؟ ديال les appartements؟ لا، الاثمنه مثلا ديال ديال les هاد الروبيني بشحال، هاد الزليج بشحال، هاد بشحال زعما صلحتي بشحال مثلا. بصح بشحال تقام عليك هاد الصلايح؟ مثلا. اللي بغى يبدل، اما اللي بغى يسكن فيها كما اللي كانت زوينة حتى كانت زوينة. لا راه باينة فيها كانت زوينه. انا دابا حتى المساحة اللي خلاتني نصور، حيت المساحة تبارك الله appartement ديال 25 مليون كتلقي صندوق كما كيقولوا. دابا كنقول لكم من دخلت الدار كاين فين حطيتي هنا الطبلة، شوف تبارك الله اتساع كيفاش كيبان. كاين هنا تقدري كاع ديري صالون بلدي، دابا انت درتيه رومي تقدري ديري صالون بلدي، وهنا ديري واحد séjour واخا صغير واخا غير على شكل L. كاينه الكوزينة نتوما شفتوا الاتساع ديالها، ها متسعه. ياسمين coucou. هاد البيت اللي ما بغاش يخليه ديال الفراش يمكن ليه يديروا بيت ديال الوليدات، راه تبارك الله كبيرة. نتوما كيفاش كتشوفوا، يعني من الطبلة يبان لكم ان البيت راه عريض، يعني باقي هنا l'espace، هنا البيت راه عريض يقدر يهز الناموسيه ديال الوليدات، ياك اللي ما بغاش يديروا بيت ديال الفراش. اي تبارك الله ال appartement متيسعه، الله يكمل عليك فيها وتشوفي ان شاء الله. ايام زوينة فيها وداكشي اللي تمنيتي يا ربي. يلا البنات، ما سخيتش بكم، نتمنى تعجبكم هاد الدويره. تهلاو ليا في راسكم، موعدنا فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم. داخل بلاش. شنو هو؟ بلاش. شنو اللي بلاش؟ من هذا فرماج. انت صايبتها لك ثاني. صحابك حليتي عليا. تكالماي تكالماي. الله يسحب لي ليا، حرام عليك. والله مالك، تكالماي. غتصوبي لك مسمره. قلتي ما بغيتيهاش، مالكم على هادشي، مالكم؟ ناري اختي سعداتك تبارك الله، هي تقطع لك الضفره لا. ما عنديش ضفره لا، ما كنكسبها مش والو، ما كيتربوش ليا. راه كنصور ها، اخبارك. ما كيترباوش لك. انا تزرفت. مربينش. تزرفت في هادو، ما خديتهمش ليا والله. ناري حمقوني، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما تخافيش، انا عيني زوينة وحلوه. كيقولوا حلوة ولا حلوه؟ عيني على الله راه كتجي. عيني ما حراش. من الاخر بغيتيها؟ لا ديري ريجيم. عامله ريجيم. صوبي لبنتك. ديري ريجيم. عرفتي علاش ديري ريجيم؟ ديري ريجيم على شي حاجة اللي ما شفتهاش، ملي شفتوها ما ديريش عليها régime. Mais بصح معايا الله كاينه عند واحد السيده. كان في معايا شي حيت انا بغيت بحال بنتي. حاجه. عمرني ما جلست على الطبلة وجلست انا والمشاهدين وكتكتنا ودينا وجبنا في الهضره. والله لا ماشي live، ما تخافيش. حاجة لا تحط على المشاهدين واش تمسطيح. راه حنا دوينا في الاول الفيديو، قلنا ماشي شي حاجة خاصها تكون باش نبداو نتصنعوا، باش نبداو تنحطوا الصور بسطيله واجي تشوفوا راه عندنا وعندنا وعندنا. هاكا غنجلس في هاد الجلسة وغنصور الناس راه عارفيننا. غنشارك معكم هاد اللويزات وهاد الكويز العصير و morceau د كيكة وصبعي محروقة فيه ومسيمنه. بعدين انا لا تسكتيني غير انا. والكيك واش بغيتي صاحبتي؟ والله تعيقتي. ايوا كيقول لي ما كيما كتصوري فلوغات ما يصلحش ليا، راه شوها. لا لا قالت لها فكرتني حميدو. شكون هي ياسمين؟ اختي ما فيها والو ياك؟ ما فيها والو. نصور شنو نصور؟ vlog ياك؟ هو ياك شي كيقولوا عليه فلوغات. فلوغات ولا ماشي vlog؟ ما كيديروا والو. ياك كاع كيشد التليفون كيشعلو كيبقى يصور، هي كتاكل، هي ما تغسل المواعن. ايوا كيبقاو يقولوا يا المشاهدين ها انتم معانا، انا غنوض نغسل المواعن انتم معانا. ها اش من المواعن غنغسل بعدا؟ انتم بعدا شحال غنغسل كاسي وغنردو لبلاصتو. ها انتم معانا، ودابا غنوض نعجن شوية ثاني تقول لك ودابا غنوض نصبن. ودابا ياك هادو هما الفلوغات. تخربيق هادشي. وداك التخربيق ولا اختي نصور تخربيق حتى نشوف القناة واش غطلع شوية ولا. تحل معاهم المشاكل ديالهم، لا تدخل الحبس ولدها. اختي هاد la nappe ديالي، هاد القلع ديالي، هذا transparent ديالي، دياليش ديال شي 30 درهم وقيله. 35 درهم. عاد 30 خليتو لك ماشي 35. ما تقوليش لي هادي انت اللي لصقتيها لي. Donc هنا قالت لك كاينه الجريدة الا بغيتي. شنو سميت هنايا؟ شنو سميت اللي بغى يجي مثلا، اللي سولني غيجي بغى يشري هنايا ولا شي لعبه، شنو سميتو؟ سميتها جزيرة بوسكوره. جزيرة بوسكوره. قالت لي راه بقات شي حاجة قليله. هنا كاينه الجرده، كاينه شي جريدة هنايا. هنايا قالت لك كاينه جريدة اللي بغيتي تخرجي الطبلة ديالك، جوج كراسة كتجلسي هنايا. يا سلام. والله تفنه حتى في الصيف فنه غزاله. يا سلام. هنا كاينه ورا الاقامات، شفتوا؟ هنا كاينه جريدة، هنا كتبغي تخرجي الطبلة ديالك. هذه هي l'appartement ديالها. ملي كتبغي تخرجي، هذه هي l'appartement ديالك ياك؟ هذه l'appartement ديالك، كتخرج الطبيله عندك تيشوكه. اذا هذه ملي d'accord كتخرجي الطبيله، اذا الروبيني ديالك كتخرج الطبيله وكتجلس هنايا. كيجلسوا هنا في الصيف، غزاله ما شاء الله. الله يكمل عليك. والله واحد الجلسة يا سلام قسما بالله. لا لا تخيلتها، تخيلتها. لكن باقا ما ركبتهمش الكاميرا في بلاصتي. بصح. عندك تقولي تخلي هادشي. ها؟ تخليش هادشي. بلاصتي هنايا فين كيستاسيونيو. يلا حبيبتي، الى اللقاء، الى اللقاء يا اصدقاء. محروسه يعني. بالنسبة résidence fermée صغيرة على هذا مزيانه. احسن ما كتكون كثير. صافي صافي فقستيني. لا لا شوف. يا اختي كنا باركين على بعزاء في فلوسنا يا اختي، كنا جمعنا الريال على الريال نشري واحد جوج ولا ثلاثة ديال les appartements، كنا نجلس وحده.